وين تختارين لولو؟ هذه او هذه؟ وانتي لولو؟ توتو؟ تبين هذه؟ هذه. حلو، يعني توتو تحب الفستان، هاي تحب البنطلون. ممتاز جدا والله. عاد جد ترى لولو يا قصدي توتو يا جماعة تحب الفساتين أكثر من البيجامات والبناطيل، صح؟ طيب الحين دقيقة، أنت إيش هذا؟ إيه ليش هذا؟ هذا عندنا بس. إيه. هذا ليش؟ هذا كذا. أصبر، خربتي شعر توتو الحلو الجميل. شوفوا يا جماعة، كل واحدة تفك أنا عروستها. أنت تعرفين تفكينها؟ يلا لولو. شعرها قصير مرة. شعرها قصير وأنت عاجبك إن شعرها قصير؟ بالعكس البنت الحلوة يكون شعرها طويل ترى. جد والله. شوفي شعر توتو ما شاء الله طويل. عشان هذه بعد شعرها قصير. لا هذه طويل. شوف هذه، هي هذه إلى هنا وهذه إلى هنا. صح، هذه كأنها أطول والله شوي. من جد صح. بابا، يلا. افتح لي. يلا فكي يا توت لولو وأنا فك هذه. يلا. يا كبيرة. كبيرة صح؟ اي والله. اصبر. سبحان الله، توتو تحب العرائس الصغيرة الطفولية. اصبر شوي توتو. تعالي شوفوا اللون هذه. شوفوا اللون اللي هناك، الحين نوريكم يا جماعة. اصبر. أوريكم. ايه نوريهم الحين. أوريكم. لازم الحين نفك ونظبط. دقيقة. تعالي توتو، اجت سحبت علي توتو. بسم الله، لازم نفك هذه ونظبطها. لكن هذا البيبي حق مين؟ توتو، تحبه مرة مرة. لك يا سلام عليك يا، شوفوا يطلع صوت. أنا شغلت. أنت شغلتي؟ والله كفو يا لولو، والله كفو. طيب اصبري عشان ننزل كراتين هنا تحت. هي أكبر من البيت. شوفوا يا جماعة، هذه عروسة توتو. مو بتوتو. ايش جابها؟ جابها لبس على عروسة توتو، عفوا. ايش جابها؟ جابها لبس، بتغير لبس، شو اسمها؟ لا، مو عروستها. ما غير. ها. تبي تلبسين؟ خلاص مو الحين، بعد المقطع. خلينا نصور الحين ونظبط اوضاعنا. شوفوا هذه مبسوطة. مبسوطة مع العروسة. ما فكرنا، تشوفون من هنا يبينا مقص تحت وتحت. بابا، بابا. أنا. أنت وين عروستك؟ نزليها خلينا نشوفها. نزليها يلا. والله راحت ترقص توتو. والله يا لولو شوف فكي. أنا تبعي. على مقاسك صح؟ لا مو على مقاسك. اسمعي، تبي نسوي مقلب في توتو؟ اسمعي، شوف توتو قاعد ترقص هنا. لولو، لولو، تعالي ادخلي هنا، ادخلي هنا، ادخلي بسرعة بسرعة على انك هدية. تعالي دقيقة، لا، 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 مو تقطعينا، مو تقطعينا. دقيقة، دقيقة، دخلي راسك الحين، فكي من هنا. اصبري، اصبري، بسرعة، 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 بسرعة. دقيقة يا جماعة، دقيقة، راقبي، راقبي توتو جت ولا؟ اصبري، اصبري. بسم الله، لازم نفك هذا بسرعة. تعال، تعال. إيه، تعال، تعال، دخلي، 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 دقيقة، دقيقة. دخلي، دخلي على راسك، دخلي، دخلي، دخلي. لولو، لولو. لا، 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 وخري يدينك، وخري يدينك، وخري يدينك، يدينك، نزلين تحت، نزلين تحت، نزلين تحت، نزلين يدينك تحت، نزلين يدينك تحت. أيوه، أيوه. يلا دخليها. أوكي، أيوه، أدخلي، دخلي، دخلي. أيوه، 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 أيوه. والله مزبطت يا عيال، مزبطت. يلا، يلا، دخلي بعد. طيب، اصبر، اصبر، اصبر. هذا لا يقطع. تعال، تعال. أيوه، اصبر، اصبر، اصبر. اصبر، اصبر. أيوه، أيوه. أجل، أرجع، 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 أرجع. شوف، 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 دقيقة، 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 خليك، خليك. اسكت، اسكت، اسكت. توتو، توتو، تعال بسرعة، تعال بسرعة. لولو تحولت إلى شيء. تعالي، تعالي شوفيها. تعالي، شوف، شوفي، شوفي، شوفي عروسة. تحولت إلى عروسة. ساعد أختك. تعالي. تحولت إلى عروسة. لا، لا، لا. شوفي، تحولت إلى عروسة. هذه لولو. لا، ما هي لولو، هذه ما هي لولو. أنت قاعدة تضربينها عشان تعورت العروسة. يا حرام، يا حرام، تعورت العروسة. لا يا بنت، ترى الحين ياخذون بيبي حقك الصغير. ها، ايش رايك أنت بالوضعية كذا؟ حلو. حلو. يلا لولو، امشي، امشي على رجولك، امشي على رجولك. شوف كيف تمشي. شوف كيف تمشي العروسة. يا سلام عليك. إيه، تتوري ماما زي كذا. يلا انزل، انزل، بس تطيحين، تطيحين. ها، شوفوا قاعدة ترقص عروستها. بسم الله، ايش فيك؟ ايش فيك؟ طحتي؟ طحتي؟ هذا تحدي. خلاص، طيب، خلاص، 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 الحين تشيلين القراطيس هذه توري منها تحت. مو بلا حلقة. خلاص يلا تعال. هذه قاعدة ترقص مع عروستها، والله يا توتو وهذه قاعدة ترقص مع عروستها. تشوفون كيف يا جماعة؟ شوفوا كيف، يا سلام يا سلام. وين عروستك انت؟ راح اطلعها. والله يلا تعال بروح اطلعها. بسم الله، احنا اوريك كيف اطلعها. والله بطلعها نفس حقت توتو يا جماعة. وش سويت حق توتو انا؟ سحبت هذه مع راسها. اوه يمكن يطلع راسها. حلو طلعناها الحمد لله بسهولة. باقي شو؟ باقي لنا يا الله يا لولو، اقسم بالله يا لولو انها كسولة. تعالي تعالي يا لولو، تعالي بسرعة. شوفوا وهنا لازم نفك، شوفوا اللي هنا لازم نفكه. تعالي تعالي بسرعة، تعالي افتحي رجولها. فكيت راسها الحين. تعالي. لا. طيب امسكي هذا عني، امسكي. تحت راسها. ايه اصبري اصبري، خلينا نمسك هذا كذا نظبطه. شلت كل شيء الا هذا ما فتح. والله يا لولو انك ها خلاص يلا اسحبيها، خلاص اسحبيها. يلا اسحبيها يلا، ها اسحبيها انتي، طلعيها. اي خلاص ها. هذه لازم مقص هاد. مستحيل. شوفوا هذه يا حليلها. اوه جبتي بنتها عندها، يا سلام عليك يا مؤدبة، اقسم بالله يا ما شاء الله كلكم pink. تشوفين؟ هذه pink وانتي pink وهذه pink. wow تطقيمه صح والله يا توتو. هذه عندها شعر وهذه ما عندها شعر. اي وانت عندك شعر. يا حلوة يا حلوة يا توتو، عاد تصدقين؟ هذه اختي كبيرة، هذه اختها. اها اختها الصغيرة. خلي تعالي، لا تعالي خليها، حطيها هنا. ليش تاخذين حقت توتو؟ خليها خلاص. انا اخترت هذه. اي خلت ما شاء الله اختارت هذه صح. شوفوا يا جماعة هذه، لا يا بنت انت تخططي. شوفوا يا جماعة، ها حلو البيبي. اعجبك البيبي مرة ولا شوي؟ وين احسن عند توتو جد؟ احسن البيبي ولا هذه؟ وين احسن؟ لا حلو كلهم حلوين. والله توتو مرة طيبة يا جماعة، والله توتو. توتو وش تقولي للمتابعين؟ وش تكلمي زين توتو؟ قولي تنسون ال like والاشتراك. ارفع. هاي ما ادري وش تسوي وقاعدة تصارخ. تلبس. غيرت ملابسها. وش تقولين انت متابعين يا لولو؟ لا تنسون ال like وال share و subscribe وضيفونا في السناب. في السناب، يا سلام عليك. عشان صوركم الليلة سناب story.